واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. ما شاء الله. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو. لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. سبحان الله. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. ما شاء الله. إن لدينا أنكالا وجحيما. ما شاء الله. وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. ما شاء الله. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ما شاء الله. سبحان. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا. ما شاء الله. رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. ما شاء الله. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ما شاء الله. ما شاء الله. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان. السماء
سبحان الله. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. ما شاء الله ما شاء الله. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. ما شاء الله. ما شاء الله. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ما شاء الله. إنا أرسلنا إليكم رسولا ما شاء الله ما شاء الله. سبحان شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. ما شاء الله. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ما شاء الله. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. ما شاء الله. ما شاء الله. إن هذه تذكرة ما شاء الله. سبحان الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
ووالدين